السلام عليكم طلبة الاقتصاد. وصلنا في السلسلة ديالنا ليكزارسيس نيميرو 8. هاد السلسلة ديال لي زامورتيسمون كنديرو التمارين وكنخدمو الحل ديالها نيت في نفس الفيديو. عندنا هنا ان ماتيريال دو بيرو ا été acquis لو 2 جونفي 2016. واحد ماتيريال دو بيرو شريناه في 2 شهر 1 2016. هاد الماتيريال a été cédé le 36 2018 pour 50 000 dirhams. بعناه في 30 في شهر 6 2018 ب50 ألف درهم. فاش بعناه une plus-value de cession de 5312,50 a été réalisée. واحد البلو-فاليو حققناها، يعني هذاك البري سيسيون كتر من الفي ان ا ب 5312.50. L'entreprise pratique le système constant. La durée d'utilisation هي 8 ans. أول سؤال قالوا لنا calculer la valeur d'origine. حنا كما عارفين هنا القاعدة كتقول لنا البري سيسيون ناقص الفي ان ا كتعطينا البلو فاليو. البلو فاليو في هذا المثال هي 5312. عندنا هنا البري سيسيون شحال هو 50,000. ناقص الفي ان ا راه هي لا فالور دوريجين ناقص التوتال ديال لي زامورتيسمون، يعني غادي نشرو هادي هي غتبقى نفس لا فالور 5312. هنا غتبقى كذلك 5312. هنا غادي نديرو هي 50,000 ناقص هاد لا فالور دونطري زائد هاد التوتال ديال لي زامورتيسمون. هادي هي العلاقة ديالو. هنا عندنا لو طو، عندنا لا دوري ديوتيليزاسيون هي 8 طو. لو طو كيفاش غادي نديرو نحسبوه هو بلوس 100 مقسومة على 8 يعطينا 12.5. إذا هنا غادي يكون لو طو 12.5 في المية مضروب في هاد ان هادي مازال معرفناهاش. عندنا هنا في المثال عندنا شريناه في 2016 في 2 في شهر 1، يعني ابتداء من شهر 1، 12 شهر ديال 2016 و 12 شهر ديال 2017 و 6 شهور بالنسبة ل 2018. 12 و 12 24 ونزيدو عليهم 6 هي 30. دونك هنا غادي نديرو 30 شهر مقسومة على 12. هادشي كيساوي لنا 5312. غادي نديرو هنا حتى هنا 50 حيت باقيين عندنا لي دوني ديال ليكزارسيس اللي قبل. حنا كنبدلو 50,000 ناقص لا فالور دوريجين زائد غنشوفو هاد في او مضروبة في 12.5 مضروبة في 30 على 12 شحال غادي تعطينا. إلا درنا 30 مقسومة على 12 كتعطينا 2.5. غنضربوها في 12.5 في المية غتعطينا 0.3125 في او. هنا 0.3125 في او كتعطينا هنا 5312.50. دايما هنا عندنا في او ناقص في او زائد 0.3125. إذا هذه ناقص 1 هي غتولي عندنا هنا 50,000 ناقص 0.6875. 0.6875 في او كتعطينا 5312.50. إلا جبنا هاد في او جبناها لهنايا نجيبوها لهنا باش تولي زائد، وهاد 5312 تمشي للجهة الأخرى باش غتولي ناقص. إذا هنا غادي تولي عندنا 0.3125
6875 في او كتساوي بلس 50000 ناقص 5312.50 كتساوي 44687.50. إذا إلا بغينا الفي أو راه هي 44687.50 مقسومة على 0.6875. إلا حسبنا بالكالكولاتريس تخرج لنا الفي أو لا فالور دوريجين هي 65000. السؤال الأول ها هو جاوبنا عليه، لا فالور دوريجين قالوا لنا خصنا نلقاوها، ها هي لقيناها، هي هادي، هاد في أو راه هي فالور دوريجين. دابا ندوزو للسؤال الثاني. Passer l'écriture de session règlement à crédit de 3 mois. قالوا لنا ديرو ليكريتور ديال البيع. هاد الريغلومون راه اكريدي يعني متخلصناش سور بلاص، اكريدي. غادي نجيو هنا مني عندنا هاد لافونت ديال هاد ليموبيليزاسيون اكريدي. شحال باش بعناها؟ بعناها ب50000. ها هي سو ماتيريال a été cédé le 36 pour 50 000 درهم، بعناها ب50000 و اكريدي. اذا هذا هو لو كونت 3481 كريونس سور سيسيون ديموبيليزاسيون. جبعنا ايموبيليزاسيون شحال باش بعناها؟ 50000. وهنا البري د سيسيون ديموبيليزاسيون كوربوريل هو 50000 ايضا. هذا السؤال الثاني. السؤال الثالث قالوا لنا ريغولاريزي لا سيسيون او 31/12/2018. دابا 2018 مازال ما دوزناش لامورتيسمون ديال هاد الماتيريال، حيت راه خدمنا به حتى لو 36، راه خدمنا به 3 موا 6 موا. خصنا ندوزو لامورتيسمون ديال هاد 6 موا، وهاد الماتيريال حيت بعناه خاصنا نخرجوه من لاكتيف، خصنا نخرجوه من لاكتيف ديال لونتربريز. عندنا دوز اوبيراسيون. اول حاجه غادي نحسبو الدوطاسيون. الدوطاسيون ديال 2018 اش كتساوي؟ كتساوي لا فالور دوريجين كما عارفين 65000 مضروبه في لو طو. لو طو شنو هو 12.5 هو 0.12.5. الى حسبتي 12.5% راه هي هذيك مضروبه شحال استعملناه من شهر، 6 شهور مقسومه على 12 شهر اللي كاينه في العام كله. شحال غادي تعطينا؟ 4062.50. هذه هي الدوطاسيون ديال 2018. ولا بغينا الطوطال ديال لي زامورتيسمون كلهم من 2016 حتى ل 2018 اش غادي نديرو؟ نفس لا فورمول، كنشدو هاد لا فورمول نوت كنديرو بلس 65000، ولكن هاد المره راه غادي نديرو هاديك لا ديوري كلها مضروبه 0.12.5. هذا لو طو ما كيتبدلش. ولا ديوري دابا غادي نديرو شحال من شهر من 2016 حتى ل 2018. 2016 12 شهر ها هي، 2017 12 شهر اخرى زيد على 12 الاولى هي 24، و 2018 6 شهور هي 30. دونك مضروبه 30 مقسومه على 12 وغادي نسدو القوس كتساوي. هذا هو الطونطال ديال لي زامورتيسمون. اذا الفي ام ا راه هي هاد الفالور دوريجين ناقص هاد التوتال ديال لي زامورتيسمون كتساوي 44687.50. الا شدينا دابا البري د سيسيون، شحال البري د سيسيون؟ هو 50000. والفي ام اشنا هي 44687.50. شنو هما قالوا لنا في الاول ديال ليكزارسيس؟ قالوا لنا البلو فاليو
راه هي 5312.50. دابا إلا درنا هادي هاد 50,000 ناقص هاد 44,000 خاصها تخرج لنا هاد 5312. إلا ما خرجتش لينا راه حنا غالطين في شي حاجة. 50,000 ها هي نديرو زائد 50,000 ناقص 44,687.5 كتساوي 5312.50. ها هي اللي عطاونا في الاول، احنا لقيناها في الاخر. هذه غير بغينا نتاكدوا بها دابا، هذه كاع مطلوبه منا غير باش تاكد تعرف راسك راك غادي في المسار اللي هو هذاك. دابا ليكريتور اللي غادي ندوزو، اول اكريتور هي هذه ديال لامورتيسمون ديال هذا الماتيريال في هذا العام ديال 2018. الدوطاسيون ديال 2018 هي هذه في 4062. غادي نديروها هنا 4062.50 وهنا كذلك 4062.50. ومن بعد غادي ندوزو الريغولاريزاسيون، غادي نخرجوها من لاكتيف. كنديرو هنا الفين ا، ها الفين عندنا الفين هي هادي. عندنا لامورتيسمون الطوطال ديال لي زامورتيسمون هو هاد 20,000 غنحطوه هنايا. و اصلا حنا الماتيريال هاد الماتيريال اوتياج غادي يخرج، غادي نسولديوه. شحال باش شريناه النهار الاول؟ فالور دوريجين هي 65,000. الا جمعتي هادو بجوج راه غيعطيوك النيت 65,000. ليكزارسيس ديالنا هو هذا، ساليناه. كنتمنى تكونوا فهمتوا، راه قريب لهداك ليكزارسيس اللي يلاه خدمنا قبل. ليكزارسيسات كيتشابهوا تقريبا، غير عاودتو باش تزيدوا تفهموا مزيان. الا كان شي حاجه ما مفهوماش ديروا لي في كومونتير الاسئله ديالكم نجاوبكم عليهم ان شاء الله. كنتمنى لكم التوفيق اصدقائي، والى الفيديو الجاي ان شاء الله. السلام عليكم.